ايلون ماسك هو اغنى شخص في العالم، والثروة ديالو حاليا وصلت ل 416 مليار دولار. انت دابا يقدر يكون الحلم ديالك تتفرج في الماتش ديال ريال مدريد ولا البارسا ولا ليفربول، ولكن ايلون ماسك يقدر يشري جميع اندية الدوري الاسباني وجميع اندية الدوري الانجليزي مجموعين، وغيكلفوه غير 60 مليار دولار. ويقدر يكون الحلم ديالك انك تشري شي فيراري ولا شي بورش، ولكن ايلون ماسك يقدر يشري الشركة ديال فيراري وبورش والبي ام ومرسيدس كاملين، وغادي يقدروا يكلفوه غير 210 ديال المليار دولار. وتقدر تكون باغي غير شي طيارة خاصة، ايلون ماسك يقدر يشري اكبر شركة كتصنع الطيارات في العالم اللي هي بوينغ، وتقام عليه غير 110 مليار دولار صافي. تقدر تكون باغي غير شي ساعة غالية، ولكن ايلون ماسك يقدر يشري الشركة ديال رولكس براسها وغتقدر تكلفو 15 مليار دولار. ايلون ماسك بهاد 412 دولار اللي عنده في الثروة ديالو يقدر يشري الدوري الاسباني زائد الدوري الانجليزي، زائد انه يقدر يشري اكبر شركات في تصنيع السيارات، زائد انه يقدر يشري اكبر شركة كتصنع الطيارات، وفي الاخر يقدر يشري اكبر شركة في مجال ديال السوايع. من بعد ما يشري هادشي كامل غادي يشيطلو 17 مليار دولار. وهاد الثروة اللي بقات له اكثر من الثروة ديال الامير الوليد بن طلال اغنى رجل عربي. الا وصلتي حتى هنا ما تنساش دير شي j'aime و commentaire، نشوفك في فيديو جاي.